Plusieurs modèles غرف نوم ابتداء من سعر تاع 11 مليون. هاد les modèles اللي راكم تشاهدوا فيهم كامل disponibles bien sûr خاوتنا في سوق الثقه، ومرحبا بكم في ولاية باتنا، وقعدوا معايا للاخير تاع الفيديو. هذا هو اول موديل راح نشوفوه مع بعض، quatre portes coulissantes تحت اسم ال Dragon. Quatre portes خاوتنا، اربعة les étagères على اليمنى، اربعة على اليسرى. الداخل راكم تشوفوا خاوتنا محتوى جد ذكي، زوج espaces pour la tringle. على وصفت لكم الغرفة الاولى؟ خاطر الغرف كامل تقريبا بنفس التقسيم. هنا عندنا petit dossier coffré في ال chambre هذه bien sûr، وعندكم هنا deux tiroirs، بلا ما نحكيو على la coiffeuse اللي متميزة معنا. نروحوا مع بعض خاوتنا نشوفوا deuxième. الثقة حدث ما لم يكن في الحسبان خوتي، الميرا حضرت لكم في سوق الثقه. جماعة جماعه، ال solde والامام لكم باللي ب 7 ملايين تشري، وب 12 مليون تشري، وب 15 مليون تشري، وهذه وحده من شنابر تاع 12 مليون. chambre داخل كامل باللوح خاوتي، ما عنديش الوقت. وهذه اللي الناس اللي يبغيو chambre كحلة، جبت لكم احسن chambre كحلة وهي داخله في الفيديو. قلت لك هذا الفيديو تبعوا تتمتع ب les modèles و qualité وال prix خويا. سعر تاعها 17 مليون و500 نقلا وتركيبا. باللي راح نمتعك بشنابر، وهذه وحده من les chambres اللي راهم متواجدين في هذا الفيديو خاوتي. تفتح ال tiroir تلقى tiroir، السعر تاعها 26 مليون و800 نقلا وتركيبا. تبع الفيديو للاخير راح تشوفوا اكثر من 25 موديل. جماعة 12 مليون راح تديو 4 modèles، وال modèle اللي تشوفوه ينسيك في خوه. طبعا خاوتنا نفس السعر ونفس ال qualité ونفس ال prix. قلت لك في هذا الفيديو كاينه chambre تك خويا ال quatre portes في الامايا حاضره في 2 متر 80 في 2 متر 40، وبسعر 24 مليون و800 تدي الاناقة والفخامه. والفيديو فيه اكثر من 20 موديل تاع chambre à coucher، رانا في شوية منهم، تبع الاخير. بالي هذا هو ال motif اللي كنتوا تسقسيو عليه كامل وكنتوا تستناو فيه، وراهو داخل في التخفيض تاع 12 مليون، يعني ربعه les modèles، تسمى بقى موديل واحد ونختموه مع ايمن. هيا تبعونا الفيديو الاخر. طبعا راح يكون هذا هو اخر موديل في غرف 12 مليون، ونقول لكم خوتنا هذا العرض راهو حصري في الثقة وفي سوق الثقة مباشره. السلعة هذه راح تلقاوها montée في السوق، ماهيش montée في المحل. سلعه ما شاء الله وسومه ما شاء الله. استغلوا الفرصة خاوتي العزاز، ما تعطيوهاش، puisque سلعه كيما هذه ما راحش تزيدوا تستناوها بسعر كيما هذا. السلعة راهي غير تزيد، وحنا رانا درنا لكم prix spécial. لحقنا الختام الفيديو، ختمته لكم ب chambre en bois hêtre. ما لحقناش باش نمونطيوها في ال showroom خاوتنا، في المحل ماهيش disponible، راهي disponible فقط في سوق الثقه، سوق الثقه، وراح تكون بسعر 24 مليون و500 بالنقل والتركيب الاحترافي ل 58 ولايه. طبعا خوتنا هذا الفيديو شفنا فيه بعض les modèles المتواجدين في الثقة خوتنا. سوق كبير اثاث الثقة باتنا، راح تلقى فيها كل ما هو مفقود موجود. مرحبا بكم، زورونا خوتي.